بسم الله. هذول عيال الجدة نبي نسميهم، اتفقنا على الأسماء. يلا هذه شو اسمها؟ وش تبغى نسميها؟ هذه سحر. ايوه سحر. قلنا هذه سحر. روح جيب الثانية. هذه بنت، هذه ظهرها أبيض ما في إلا نقطة حمراء زي شقرة. هذه سحر. هذه سحر. شوفوا سحر، هذه سحر. وهذه سمر. هذه سمر، اللي فيها سواد. هذه انثى. هذه سمر. هذه سمورة سمر اللي فيها سواد. وهذا بحر. هذا ذكر. شوفوا اللي فيها أحمر كله هنا. هذا اللي بنسميه بحر. هذا بحر. شوفوا هذول عيال الجدة. هذا بحر. هذا بحر. وهذا الحلو واللي فيه سواد كذا، هذا وش اسمه؟ تايجر. ايوه. المفروض هذا سمر لانه كله اسود. لا خل هذا تايجر عشان فيه لون كذا زي النمر. هذا تايجر. اشوف ورينا وجهك يا تايجر. تايجر. اللي معك مين؟ بحر. هذا؟ ايوه هذا بحر. تمسك فيني. هذا تايجر. وين سحر وسمر؟ جيبهم خلنا نوريهم. سمر وسحر هذولي. ارفعها. هذه سمر وهذه سحر. هذول عيال الجدة. طبعا طلعنا الجدة وسكينا الباب. خلاص سميناهم. مبروك الاسماء ان شاء الله. بنسوي لهم تمايم. اطلع وخر يا نجم. اطلع وخر. ادخلوا. الجدة كلتي. ادخلوا يلا. ادخلوا. تعال.